اهلا بيكم في فيديو جديد، اتمنى تكونوا بخير. دايما المبتدئ في تربيه طيور الزينه بيسال سؤال بيتكرر دايما عند المبتدئين، يقول لك ايه اللي المحترف بيعمله بيخلي العصفوره تبيض بيض كتير؟ ايه السر اللي انتوا بتعملوه عشان العصفوره تبيض بيض كتير؟ بيبقى دايما نفسه يشوف العصفوره بتاعته تبيض، ونفسه يشوف البيض دوت كتير. لو هي بتبيض 3 تبيض 4، ولو بتبيض 5 تبيض 6، ولو بتبيض 6 تبيض 8، وهكذا. فالنهارده في الحلقه ديت هقول لك تعمل ايه علشان العصفوره عندك تبيض وتبيض بيض كتير وتشوف احلى انتاج. مش هطول عليك في الفيديو، يلا بينا نبدا. زي ما عرفنا في المقدمه ان في الفيديو ده هقول لك الطريقه اللي بيعملها المربي المحترف عشان العصفور عنده عدد البيض بتاعها يزيد ويبيض بيض وفير ويكون الانتاج عنده كتير. اول حاجه بيقع فيها المبتدئ بيكون جواز الطيور قبل سن البلوغ او النضوج. يعني في سن للبلوغ بيكون الطير جاهز للتزاوج فيه، وفي سن بيكون نضج بصوره كامله. بمعنى ايه؟ بمعنى ان مثلا البادجي عند سن 6 شهور بيكون جاهز للتزاوج، يعني 6 او 7 شهور بالكتير بيكون البادجي جاهز للتزاوج، ونقدر نحط ذكر مع انثى متوالفين وهينتجوا. ولكن في الحالة دي بيكون النضج بتاعهم لسه ما اكتملش، يعني بيكون لسه العصفور خبرته قليلة في التزاوج وفي التحضير على البيض وفي تأكيل الفروخ، فبالتالي بيكون عدد الانتاج في العش دوت بيكون قليل، وعش مع عش بيبتدوا يتدربوا. زائد اللي انت بيكون العصفورة لسه جسمها ضعيف، ما بقاش لسه يعني نضج بصورة كاملة. فالنقطة دي مهمة جدا، ان انت الطائر البادجي بيبلغ او بيكون جاهز للتزاوج عند سن 6 شهور، ولكن بيفضل اللي انت تجوزه عند سن 8 شهور او اكتر. في الحالة دي بيكون جسم العصفور ابتدى يكون حلو، فرد نفسه، ابتدى نضجه يكون اكتمل، خبرته ابتدت تبقى اوسع. طبعا برضو اول عش بيكون فيه عناية منك مهمة جدا عشان ما تقعش في مشاكل للانتاج. فزي ما قلنا دي اول حاجة هو عمر التزاوج، بيبلغ من 6 او 7 شهور، ولكن بيفضل زواجه اكتر من 8 شهور عشان يكون الانتاج اوفر ويكون البيض عدده اكبر. الحاجة التانية معانا، والحاجة ديت بيغفل عنها ناس كتير خصوصا المبتدئ في تربية طيور الزينة، وهي وجبة البيض بالبقسماط اللي بيهملها معظم المبتدئين وبيفتكروها اللي هي حاجة مش ضرورية، وان هي ممكن يستغنوا عنها ويدي الخلطة بس. وجبة البيض بالبقسماط من الوجبات الضرورية جدا لاحتوائها على كثير من المعادن، خصوصا طبعا الكالسيوم والفيتامينات. السر بقى هنا ان وانت بتحضر الوجبة دي قشر البيض نفسه بنقدمه. ده اللي كتير منكم ما يعرفوهوش، هو قشر البيض. يعني البيض بعد ما بتسلقه، طبعا طريقة تحضير الوجبة دي موجودة على القناة عندي، تقدر تخش تشوفها. بيض ببقسماط، البيض بعد ما بيتسلق وبيبرد بتاخده وبتبشره وبتحط عليه بقسماط مطحون وبتقلبه وتقدمه للطيور. الزتونة هنا بقى او السر الصغير اللي هنا هو ان قشر البيض نفسه احنا ما بنرموش، احنا بنطحنه وبنقدمه مع الوجبة. يعني نطحن القشر وبنحطه على البيض مع البقسماط وتقدمه للطيور. قشر البيض دوت بيحتوي على نسبة عالية جدا جدا من الكالسيوم اللي بتفيد العصفورة جدا، خصوصا في وقت تكوين البيض. فطبعا الوجبة دي من الأساسيات ومن الضروريات اللي ما ينفعش نستغنى عنها للطيور. طبعا وقت تقديمها بيختلف من الصيف للشتاء علشان ممكن تفسد من الحر. كل ده احنا قايلينه في الفيديو الخاص بتحضير وجبة البيض بالبقسماط، فانا مش عايز اطول عليك هنا. طيب الحاجة الثالثة هي عظم الحبار. عظم الحبار او عظم السيبيا من الاساسيات اللي لازم يكون موجود عندك في القفص، اللي هو متعلق دوت قدامك في القفص ده. بتفضل حاطه ما بتسيبهوش، ما بتشيلوش خالص لحد ما بيخلص، بتشيله وتحط بداله عظمة جديدة. دايما هتلاقي كل العيون عندي فيها عظم الحبار، ما بستغناش عنه نهائي.
طب عظم الحبار ده بيفيد بيه. عظم الحبار دوت بيحتوي بنسبة عالية جدا على أملاح معدنية، وبيحتوي على كربونات كالسيوم. كل الحاجات دي يعني انت بتلاقي العصفور اول ما بتعلقه بتلاقي العصفور بيهجم عليه، خصوصا وقت تجهيز البيض وتجهيز العش، وبيبتدي ياكل فيه. ممكن عصفور تجيبه يفرتك عظم الحبار ده في يومين. طبعا بيكون واضح جدا ان العصفور دوت يعني تم اهماله جامد في تربيته من قبل الشخص اللي انت اشتريت منه الطيور. فسبب من اسباب ان البيض يطلع قشرته قويه ويطلع بيض غزير ويطلع بيض كتير وبيضه تكون قويه وكويسه هو عظم السيبيا او عظم الحبار. طيب في ايه تاني معانا؟ الحلبة المستنبتة. الحلبة المستنبتة لازم تكون متأكد ان معظم المربيين القدام عارفين قيمتها وما بيستغنوش عنها خالص. فانت تكون متأكد ان الحلبة دي مفيش استغنى عنها. الحلبة طبعا بنجيبها وبنستنبتها وبنقدمها للطيور، وبتكون فوائدها عظيمة جدا ومحفز للتزاوج قوي جدا. طبعا الحلبة المستنبتة طريقتها موجودة على القناة، تقدر تخش وتشوفها عشان برضو ما نطولش في الفيديو ده. فكده يبقى الحلبة المستنبتة معانا، والبيض بالبقسماط بقشر البيض معانا، وعظم الحبار معانا، وعمر التزاوج. نيجي لحاجة مهمة جدا بقى، هو وقت التزاوج. وقت تزاوج الطيور، الوقت المفضل لتزاوج الطيور عامة، معظم الطيور بيفضل تزاوجهم في وقت الشتاء والربيع، لان بيكون هو ده الجو الامثل لتزاوج الطيور. الجو دوت بيجبر الطير ان هو يخش العش ويبتدي يجهز العش بتاعه. بيكون وقت مناسب جدا لتزاوج الطيور. فلو انت هتشغل طيورك في الشتاء والربيع، بيفضل اللي انت في الصيف تريح الطيور وتشيل العش خالص عشان ياخدوا وقت راحة ويبتدي يسترد قوته تاني. لان طبعا احنا عارفين ان الانتاج بيجهد العصفور جدا، سواء في الرقاد على البيض او في تأكيل الفروخ او في التأكيل والاعتناية بفروخهم بصورة عامة. فلو انت من الناس اللي هتشغل طيورك طول الصيف والشتاء، يعني طول السنة، في الوقت دوت لازم توفر لهم الجو المناسب والبيئة المناسبة طول السنة. في اكلات طبعا محفزة للتزاوج نقدر نقدمها في الوقت دوت غير البيض بالبقسماط وغير الحلبة. ايوه في طبعا ممكن نقدم الجرجير، عظيم جدا وفوائده عظيمة جدا وقت التزاوج. ممكن نقدم البرسيم او الفلفل. طبعا الحاجات ديت من الحاجات اللي بتحفز على التزاوج وبتساعد على زيادة عنقود البيض للأنثى، وبتساعد على ان الأنثى تبيض بيض كتير. الحاجة المهمة برضو معانا هو العش. عش الطيور لازم يكون مريح، لازم يكون كبير، ما يكونش ضيق، ويكون مناسب، يكون فيه فتحات تهوية. العش نفسه لازم يكون مناسب للطير عشان ينتج معاك براحة وما يكونش حاسس بقلق او حاسس بازعاج. يبقى تعالى نراجع كده مع بعض اللي احنا قلناه علشان ما تنساش حاجة او ما تتوهش من حاجة. اول حاجة عمر تزاوج البادجي. البادجي بيكون جاهز عند سن 6 شهور، لكن بيفضل اللي احنا نجوزه من 8 شهور لحد سنة بيكون نضجه اكتمل. دي اول نقطة. النقطة التانية وجبة البيض بالبقسماط بالقشر بتاع البيض مهم جدا في تقديم الوجبة مرتين في الاسبوع على الاقل. الحلبة المستنبتة مرة في الاسبوع. عظم الحبار موجود بصورة دايمة جوه العش. العش يكون كبير ومناسب في فتحات تهوية، ويكون موفر الراحة والهدوء للطير. التحفيز بقى زي الجرجير، زي البرسيم، زي الفلفل، كل ديت محفزات. كل الكلام ده لو انت مشيت عليه هتلاقي العصفورة عندك بتبيض بدل البيض، بدل ما هي بتبيض 4 بيضات و5 بيضات هتلاقي بتبيض 6 7 بيضات وممكن اكتر، وربنا يكرمك بالخير كله. في نهاية الفيديو اتمنى اكون قدمت لك المعلومة في صورة مبسطة. ممكن تخش تشوف الفيديوهات اللي عندنا في القناة، تلاقي معلومات كتير جدا تفيدك عن الانتاج وعن التزاوج وعن تربية الطيور بشكل عام. اكيد الفيديوهات ديت هتفيدك، خصوصا لو انت مبتدئ في تربية طيور الزينة، لان القناة بتاعتنا اسمها طيور الزينة للمبتدئين. يا ريت متنساش تعمل لايك واشتراك للقناة عشان نكبر وهنكبر بيكم باذن الله.